صلواتك عليه وعليك. اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاد به عبادك الصالحون. اللهم أهل الكبرياء والعظمة، وأهل الجود والجبروت، وأهل العفو والرحمة، وأهل التقوى والمغفرة، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومجيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تنزلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمد.